الاخوان، الصيف راه كيدوز دغيا، واللي بغى يدخل الصرف الاونلاين راه ما كاين لا صيف لا وقت البرد لا وقت القراية لا والو، راه كاين ديما الخدمة الخدمة الخدمه. ومع اقتراب شهر 8 غاديين وكنقربوا للدخول المدرسي، ودابا اللي بغى يخدم على les designs ديال الدخول المدرسي فراه هذه احسن وقيته تقدر تخدم عليها، وبالضبط في les designs ديال back to school، حيتاش غادي تضربوا فيهم الصرف ديال بصح. واليوم بلاص ما نديرو search اولا البحث في امازون ونوريكم les niches، غادي نديرو البحث في Etsy وغادي نديرو live كاملين، وغادي تتعلموا كيفاش تعودوا ديروا البحث ديالكم على les niches وكيفاش تلقاو les niches اللي تقدروا تخدموا عليهم سواء في Etsy سواء في Merch by Amazon، يعني في اي plateforme ديال print on demand. Donc بلا ما نطولوا ويلاه نمشيو ل Etsy ونوريكم كيفاش. Donc الا جينا ل Etsy وطابيتي back to school t-shirt، back to school t-shirt ما كيعنيش غير تكون مكتوبة back to school، وانما اي حاجة عندها علاقة مع الدخول المدرسي اللي كاين في الاخر ديال شهر 8، والناس اللي بغاو يضربوا فيه الصرف فراه غيبداو يخدموا عليه من دابا. من اخيب ال updates اللي دارت Etsy بالنسبة للناس اللي غيكونوا خدامين في Etsy واللي غيلاحظوها هي هادي ديال plus 1000 result. هادي خايبة بزاف للناس اللي كيبيعوا كيحاولوا يقلبوا على les niches اللي ما فيهمش ال compétition. علاش؟ حيت هنا يقدر يكون مثلا عندك 100,000 produit ومع ذلك كيطلعوا لك غير plus 1000، يعني كاينه plus 1000 شحال بالضبط الله اعلم، ولكن مع ذلك هادشي ما غاديش يحبسك باش انك تلقى les niches. Donc هنايا الحاجة ديما اللي كنقولها للناس فاش كنكون خدام معاهم سواء في ال coaching او سواء الناس اللي خداو ال formation، وانا كنقول لهم ديما هاد الصف الاول اللي طالع لك في Etsy ما تديش عليه. علاش؟ حيتاش هادو كيكونوا طالقين ال ads، يعني واخا كيكون store جديد كيكون طالق ال ads، donc ما تديش عليه وما تديش على les designs ديالو، حيتاش ما كيعنيوش بان فيهم ما يدار. كنهبطوا نيشان الصف الثاني وهنا فين كتلاحظ les designs. مثلا كاين هذا back to school shirt، هذا فيه بزاف ديال الكتبة وكما كتشوف هنايا best seller و 119 درهم digital download، يعني هذا digital product mais انت تقدر تبيعو ك print on demand على تي شيرت ولا سويت شيرت ولا شوف على حساب اشنو بغيتي. كاين هذا كاين هذا، وباش ما كنهبطوا كيطلعوا لينا les produits، وكما كتشوف ثاني غير كتهبط واحد شوية ثاني كتلقى هادو اللي طلقين ال ads ما كتديش عليهم، وكتهبط ثاني les produits الاخرين اللي تحت منهم وانت يا غادي. كما كتشوف هنايا الاغلبية تاع les produits اللي كيطلعوا لك هنايا كيكونوا ديال digital product، ولكن مع ذلك تقدر تبيعهم ك physical product. Donc اللي همنا هنا وغادي نجيو لهاد البلاصة هادي ديال الفلتر، وغادي تجي لهنايا وغادي تكليكي على physical product، وغادي نهبطوا نقلبوا على best seller. Bien sûr اللي خدام في Etsy ما غاديش تلقى عنده best seller، انا قلتها لكم بالضحك، ولكن كاينه طريقه اللي ما غيكون وراها لكم حتى شي واحد ديال best seller. Best seller best seller best seller كيفاش تجبدها؟ اش كدير؟ هو انك كتكليكي على star seller، وبالنسبة للناس اللي عندهم star seller ما كيعنيش ان ال product اللي طالع لك ديالو راه مبيوع. Donc غادي نديرو بحال هكا باش نفلتريو. Donc physical product و star seller. دابا اللي غادي نديرو هو، شوف معايا مزيان، هو اننا غادي نجيو لهاد ال link هذا اللي عندنا هنايا، وغادي تمشي لفين كاينه is star seller، وغادي تحيد star وغادي دير is best seller. Voilà، الناس تاع l'informatique غيكونوا عارفينها. وغادي دير entrée، ودابا غادي يطلعوا لك غير les best seller و physical هاد ال niche هذا. وشوف معايا compétition شحال عطات. يعني هنايا دابا غادي تجيب اي niche اي product طلع لك هنايا راه best seller. كاين هذا Kinder Mrs. Smith Garden happy first day let's do this happy first day. هنايا مثلا J is for Jack، هادو كيكونوا custom يعني personnalisé. We are hungry for learning. عندها مثلا back to school back to school back to school can't talk right now welcome back to school. هادي الطريقة اللي وريتك راه vraiment غادا تعاونك باش تفلتر وتلقى les niches. شوف معايا كاينين بزاف بزاف دابا ديال les niches. عندها شوف مثلا bro we back to school، حتى هو طلع ليك في les best seller. هنايا preschool Mrs. Smith first grade A B C D، كاع les produits دابا هنايا طالعين لك. دابا فاش كتشوف شي niche هنايا ما كاينيش انه يعني ما كاينيش انك غتمشي نيشان وتخدم عليه، ضروري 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 كيخصك تفيريفي ال compétition اللي فيه. يعني نقول مثلا بغيتي تخدم على هذا الشيء اللي مكتوب في هذا الكود هذا، كتكليكي عليها بحال هكا وكتحل في هاد ال page. من مورا شنو كدير؟ كتحاول تكوبي داكشي اللي مكتوب هنا happy first day voilà، ونجيبوه لهنايا ونديرو let's do this، كدير entrée وكتشوف شحال من résultat غادي يطلع لك هنايا. دابا هاد ال résultat هادو راه ماشي best seller. وماشي physical بوحدو، يعني يقدر يكون حتى digital. وشوف مع ذلك ال compétition هابطه، يعني هاد ال niche هذا في compétition هابطة بزاف وتقدر تزعم وتخدم عليه. ولكن قبل تاني ما تخدم عليه غيخصك دابا ملي عرفتي باللي ال vérification باللي ال compétition قليله، غيخصك دابا تشيكي trademark باش تعرف واش تخدم عليه ولا لا. donc كيف ما كتشوف بحال هكا وكتلقى ال compétition قليله بزاف. ونفس الحاجة كديرها لاي design من هادو اختاريتي تخدم عليه، يعني كيف ما بغا يكون. donc حاولوا تخدموا على هاد ال niche هذا اللي فيه بزاف تاع ال sub niches. مثلا نشوفوا هاد bro we back to school، عجبني هاد ال niche هذا لان دار واحد ال cross niche. نديرو بحال هكا، كتشدها كتكوبيها كدير بحال هكا وكتحطها هنايا وكدير entrée ونشوفوا شحال تاع ال compétition. voilà هذا كما كتشوف هاد ال niche هذا حتى هو فيه ما يدار، واخا ما طلعش ليك بالضبط شحال في ال search mais تقدر تخدم عليه. donc نحاولوا كاع نفلتريو ونديرو لان غيطلعوا لينا حتى digital product، نديرو حنايا ال physical. Voilà دابا طلعوا لنا بالضبط شحال كاين 828 product، لان شتي في الاول واخا يكون غير 1001 غادي يطلعوا لك بلي كاين plus 1000 وما غاديش تعرف شحال تاع les produits. هنايا درنا physical product طلعوا لك غير 828، راه حتى هي راه compétition قليله بزاف وتقدر تخدم عليها. Bro we back to school ما عليك ديك الساعة الا تشيكي trademark. هذا دار ال cross niche مع ال raccoon، bro we back to school، bro we back to school، عندها شحال من مرة معاوده. و bien sûr راه خدامه، و bien sûr راه اي niche لقيتي هنايا كتمشي تاني طابي في Merch by Amazon وكتلقاه بلي تا هو راه فيه ال compétition قليله وتقدر تخدم عليه بخير وعلى خير. Donc voilà عقلوا على هاد trick او هاد اللعيبة هادي اللي وريتكم ديال انك طابيني best plus star، حيتاش هما ما عرفتش علاش ما دايرينهاش في الفلتر، يعني باش تفلتري best seller دايرين هي star، ولكن كاين ديما كيفاش تجبدها من ال link كدير best seller. مثلا هنايا and instant download equal false، يعني ما يطلعوش لينا ال digital product. وكاينه true، نديرو مثلا true نبدلوها حنا راسنا باش تعرفوا كيفاش كتخدم. نديرو true، انا متاكد غادي يطلعوا لينا حتى ال digital product. Voilà انت 21 درهم 66 درهم هما ال digital product. فاش كانت false راه ما هي شي هي ولا digital product وهي best seller، ولكن فاش كانت false فراه كانوا كيطلعوا لنا ال physical product. ودابا كاع هادو اللي غادي يطلعوا لك هنا غير digital، يعني ما كاين كاع ال physical. يعني حاولوا تعرفوا كيفاش تعودوا تلعبوا بهذا ال link هذا اللي كيطلع هنايا، و bien sûr هذا ال filtrage هذا اللي هنايا، وتشيكيو trademark. وغادي نخلي لكم ال lien ديال الفيديو اللي فيه كيفاش تشيكي trademark وال copyright وما تطيح في حتى شي غلط في ال description. و bien sûr من غير هاد ال niche ديال back to school غادي نعطيكم 5 حتى 6 les niches اللي متريندين، يعني ترند اللي تقدروا تخدموا اليوم دابا وتجيبوا فيهم المبيعات هاد الاسبوع هذا، وحاولوا تستغلوهم راه كل مرة كيكونوا trends جداد. وما تنساش انك تابونا في la chaîne باش ديما يبقاو يوصلوك فيديوهات اللي كنلوح فيهم على les trends باش تضرب فيهم الصرف، سواء كنتي في التيارات الهابطين ديال Merch by Amazon وطلع، سواء كنتي في Etsy باش تزيد تدفع store ديالك الناس اخرين وتبدا تحقق مبيعات اخرين. يلا نرجعوا ل Etsy ونوريكم les designs اللي متريندين او les niches اللي متريندين دابا باش تخدموا عليهم. Donc اول niche اللي هو هذا هنايا digital product، mais bien sûr غادي تلقاه حتى في ال physical product اللي هو هذا if you can't kill them with kindness just try poison. Bien sûr راه كنوريك les niches ولكن ما كاينش انك تمشي تخدم عليه وعينيك مغمضه تشيكي trademark ال copyright، راني كنقولها وكنعاودها. كما كتشوف راها best seller وراه مبيوع فيه تبارك الله. نشوفو نجيو لهنايا وغادي تلقى باللي هاد ال product هذا راه كيتباع كما كتشوف. Voilà اخر مرة تباع، اخر مرة تباع، يعني vraiment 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 les demandes، وتقدر تخدم على هاد ال niche هذا. و bien sûr غنديرو بحال هكا، ما غنديرهاش لكاع les niches، ولكن هي باش تعرف انت تشيك راسك. هو غادي نشدو هذا kill them with kindness ونجيبو لهنايا وغادي نديرو الشورت وغادي تشوف ال compétition غادي تلقاها هابطة. Donc voilà if you can't kill them، هيا kill them with kindness، انت شوف شحال 209، يعني ال compétition قليله و les products كيتباعوا على الجهد، راه حتى شي واحد ما خدام عليهم الاخوان. وكحاولوا تستغلوهم انت شوف، وما تحاولش تكوبي شي design ماشي ديالك، مازال الا لقيتي في Creative Fabrica تقدر تستعملو هذا. Voilà وماشي غير على تيشيرتات كاين اللي كيستعملوا حتى في ال tumblers بزاف ديال الحوايج. Digital product هذا كما كتشوف، donc vraiment vraiment فيه ما يدار. دوزو niche رقم 2 اللي مترندي حاليا اللي هو هذا you're either a smart fella or a fart smeller. المهم بحال قلتي شي ميم ديال الضحك. Voilà، ولا تشيكيتي هذا ما غاديش تلقى فيه لا trademark لا copyright، حيتاش انا شخصيا خدام عليه، donc نصحك تخدم عليه. وهذا déjà تيشيرت وراه تبارك الله راه خدام كيتباع. جي تشوف voilà اليوم دخل review. Donc vraiment vraiment design اللي تقدروا تخدموا عليه، وما ظنيتش شي واحد فيكم فيتفكر انه يخدم عليه، وال compétition كنوعدكم قليله، حيت حتى شي واحد ما كيهدب راسو يقلب حتى لهاد الدرجة. ندوزو لل niche الاخر اللي هو هذا completely unhinged. Bien sûr تشيك ال trademark ديالو، ال copyright ديالو، هذا حتى هو راه كيتباع مزيان وال compétition فيه قليله. ولا جيتي تشوف حتى هو بلا ما نعذبو راسنا، كما كتشوف انت راه كيتباع للشيت. ندوزو لل design الاخر اللي متريندي اللي هو هذا support local street cats. كاملهم كما كتشوف طلع لهم best seller. هذا تيشيرت كتختار ال colors، كتختار ال size اللي بغيتي، voilà. وكما كتشوف راه مبيوع حتى هو تبارك الله، ديرو بحال هكا، voilà. غير اليوم راه تباع فيه. Donc voilà، حاولوا تخدموا تاني على هاد ال niche هذا. كما كتشوف تا هو بحال شي meme support local street cats، وكاين واحد الراكون هنايا، وهنايا واحد داك الحيوان اللي كيجي يعطي واحد الريحة خايبة، وهذا بحال قلتي الطوبه. Donc بحال قلتي داكشي كيضحك. واخر niche اللي هو هذا if they talk behind you fart، حتى هو كيضحك والناس كيشريوه لسبب ما مازال ما عرفتش شنو هو، mais راه كيتباع حتى هو مزيان تبارك الله. وتقدروا bien sûr تخدموا عليه كما كتشوف June 19 July 2024، وتقدر تخدم عليه بخير وعلى خير. Donc هادو هما les niches اللي تحاول تخدم عليهم في اقرب وقت، لان كاع اللي غيشوف دابا les vidéos غادي يحاول يخدم على هاد les niches هادو، وديك الساعة راه ما غاديش تبقى فيه، غتولي فيهم compétition كثيرة. Donc حاول تستغلهم، واي واحد شاف الفيديو déjà مشى ديزاينه بحال هادو واستغلهم في اقرب وقت راه غادي يضرب الصرف. بالنسبة للناس اللي كيبغيو او اللي ما عندهمش الوقت انهم يديزاينيو ويليستيو، كيبغيو يكون عندهم ديزاينات واجدين ديال les niches اللي فيهم ال compétition قليله، ويكون معاهم title وال description وال tags، وما عليه الا هو يجلس واحد ساعة في النهار ديالو ويليستيهم سواء في Merch by Amazon سواء في Etsy ويدخل منهم الصرف. يعني les niches اللي vraiment compétition قليله وفيهم ما يدار بحال هادو اللي وريتك، فراه كان اوفري هاد ال service هذا. اللي بغى يستافد منه خلي لكم ال lien ديالي في ال description، يكونتاكتيني في انستغرام ونعطيه معلومات اكثر. ودابا وصلنا للاخر ديال الفيديو. الى عندكم شي تساؤلات على les niches او على اي حاجة في ال print on demand خليوها لي في ال comments. بغيتي coaching 1 to 1 في هذا المجال هذا كونتاكتيني في انستغرام. بغيتي formation اللي كدوي على هادشي كاملو كونتاكتيني في انستغرام. وكيف العادة تهلا في راسك ونشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله.